اسلام، امبارح وقع الاتصال انه كمال فما جملة قلتها، انا قلت كل شيء تبدل في النادي الافريقي الا السماسره. قال لي كمال برشا كلموني زاد، شكون يقصد مختار بالسماسره؟ انا بالنسبة لي انا هانيش قلت، انا حتى تم الاتصال من بعد، كمال قال اتصلت بسي هيكل دخيل وفسرت له، قلت له انا بالنسبة لي هيكل قال يسلم على مختار، قل له راهو اذا كان ثم حاجة تبدلت في ال Club Africain راهي سماسره ما عادش موجودين. اي حابب تعرف شكون يقصد، انا برشا كلموني زاد. انا بالنسبة لي انا الاسامي هما بيدهم من عهد سليم الرياحي، توا دايرين بال parc ويبيعوا في الجوارات ويدخلوا في les agents تقصد ولا les agents؟ ما شكون نحكي انا؟ تعرف منيت كمان، تعرف منيت في انا قلتها امبارح ونعاود نقولها. بالله اسمعني كي نكلمك، الملاعبين اللي جاوا توا سنين ال club، اغلب les agents اللي جابوهم، هذه معلومة مؤكدة معناها، ما كانوش يتعاملوا مع ال club. لا، فما فيهم حاطين خشوماتهم. اعطيني سمينا شكون. لا لا، مش نسمي عباد انا، خلينا نكمل لك حاجه. انا كيفاش نسمي عباد نخدم معاهم؟ نكمل لك حاجة كمال. شفت نحن في تاريخنا، يظهر لي انت عشت اكثر مني، لا عشنا سيف. خلينا نسمي انا مثال، تقصد في رضا دريدي مثلا اللي جاب كينزومبي. مثال اي رضا دريدي الناس الكل تعرف اللي هو جاب برشا صفقات كبيرة للفريق. وخسرنا برشا صفقات. لا لا، وخسرنا برشا صفقات من عهد سليم الرياحي، عندنا عباد. رضا دريدي لا اعتبره وكيل. ما شنو؟ ولد ال Club Africain، اسالوا رضا شنو. اما وكيل لاعبين. لا لا، في النادي الافريقي، احنا نحكيو عن النادي الافريقي. قاعد يتصرف توا. انا مثلا نعطيك مثال، انا ولا مختار كان نوبوا النادي الافريقي باش نخلصوا عليها. تخلصوا ما تخلصوش؟ لا، ما نخلصش. لا لا، مستحيل. بلا فلوس. انا جاوني زاد جوارات وحبوا يشكيو بالنادي الافريقي. في الترجي الرياضي قاعد يخلص. شكون؟ الاستاذ الرياضي التويتي في الترجي قاعد يخلص؟ ما يخلصش، جمعيته. يخدم في جمعيته. كمال، حبيت كلمة برك. رضا كيف كيف راهو يخدم في النادي الافريقي حبا في النادي الافريقي. حبيت كلمة برك، تعرف توقعت انا بعد السيف هذا اللي في تاريخ النادي الافريقي عمرنا ما عدينا سيف هك في les recrutements والفلوس اللي دفعت، l'entraîneur ولا المدير الفني يا خويا يستعمل l'atout نتاعو في تاريخه مع في l'Europe. خويا هال poste نتاع l'avant-centre ولا ال pivot ولا l'axial يحاول ياخذه هو en charge، ياخذه هو en charge. توا هذا الكاميروني، توا لازمك تقول للجمهور تو راجعين نهار السبت ولا نهار باش نكوروا. نهار الجمعة يوفى الميركاتو. انا بالنسبة لي انا خويا يخرج خويا الكاميروني هذا باش هو بيدو. الكاميروني باش يقعد. الكاميروني هذا كمال يعمل في الكحله بيض، هو يقول لك قبل ما يشارك، قبل حتى شيء، normalement كي يقعد يقول انا كان عندي وكيل السيد هذايا فسخته، يوري الوراق واضحين، ويقول توا وكيلي خويا وراني عندي اصابه، ما طلعلوش الاصابة وانت بعد ما تعمل له الفحص الطبي، هذا لازم يكون واضح. نحن بالنسبة لي انا كمال حبيت لو كان يجي، لو كان l'entraîneur هذا يحط البصمة نتاعو، يحط البصمة نتاعو، ياخذ joueur يقول راهو بالنسبة ل l'avant-centre انا عندي profil معين موجود، برا نمشيو نجيبوه. هذا اللي ما صارش السنة. لا لا، صار. الملاعبي الفرنساوي جابوا المدرب بطلب بالاسم واللقب واسم البو، اللجنة الطبية قالت له تقف غادي وانصاع لامر اللجنة الطبيه، وذاك علاش انا قلت لك فرحان انه الخدمة في ال Club Africain نظيفة ولات. فقط خلينا ناخذ رايك في ميركاتو ال club.